ايه اللي عاجبك في المرمى فيها؟ كبوت وفيها رفرف. حلو. الرفرف مش هيخلينا نسرق الباب. جميل. نظيف. رفرف حلو. والكبوت الله اكبر كتير، ما فيهوش الا الفاكس بقى. مش هيخلينا برضك نديله قرنوش كتير ولا بوله. ماشي. المنطقه بقى نشوف الباب. قول يا رب. بس شقاق العصافير بقى هو اللي عامل الحكايات بقى. ده ابن جنيه، ده ملوش حل. ده علاجه رش. ده علاجه رش. ده بيكون واصل للمعدن. بص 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 مديها بص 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 مديها قلاليط فين. اكلفك زي اي عربيه. بص بص تعالى بص. هو انا شفت هي في ولا عايز تخش في ايه؟ الكبوت ده خد عيني يابا، بس ليه ما خدش عيني؟ هات لي خاماتها وما بيننا مع بعض ما يفش دعوه بينا. اتفرج يا عم. بص مش سايب لك حته عيني لما دي. ده كله كده عايز احمر ساده. صاحبي يا دوله ده كله كده عايز ترش يا صاحبي. انا كده بقى، ما انا عايزين نشوف صاحب العربيه دي نقول له ما يوقفهاش تحت الشجره. طب الحاجات دي بقى علاجها ايه بقى يا دوله؟ تتفرد وتاخد مع انا تتصنفر، تاخد معجون ناعم وشويه فيلر. مش لازم معجون، يعني السحب بتموت منها. اصل وتاخد شويه فيلر بس. ايه ده ممكن اصل شكلها على الوش. يا مختار يلا بكتنا هنا. يعني هنجيب لك من كل بويه مثلا. يلا ما تعيش رزه في البزاز.